عندما سئل، وده كمان في النيابة مسجل في النيابة، من أين يأتي تمويلكم؟ فقال تمويلنا بيأتي من 3 مناطق، من ليبيا والسودان وحماس. وده مسجل في النيابة. هذه المجموعة خلية مدينة نصر، وهي من أخطر الخلايا التكفيرية الإرهابية، كان عندها تدريب وتمويل من ليبيا، وذهبوا إلى ليبيا وقاتلوا وتدربوا في ليبيا. كان عندها كمية أسلحة متطورة خطيرة، وكان عندها قائمة بالاغتيالات لشخصيات عديدة. ده اللي ركن عليها محمد مرسي وقال الاغتيالات ما بدأتش لأنه عارف أنه الجماعات دي موجودة. طيب، ما عندنا محمد مبروك هو من أسهم في تفكيك هذه الخلية. نمرة 2 هو اللي جاب محمد خيرت الشاطر من بيته، وفي صورة ليه وهو يقتاد الشاطر. ده مبروك. عايزين بقى نربط بين مبروك عشان نعرف انه الشاطر هو المتهم الاول في هذه العملية في الاثنين. ليه بقى؟ لما كان الشاطر محبوس، خيرت الشاطر محبوس، خلينا نشوف اثناء القاء القبض على الشاطر ولا نشوفها دي الاول؟ لو سمحتي، عشان نربط بين الاثنين، بس عشان نشوف انه من المتهم الاساسي، وبنفس الاسلوب الاثنين جرى اغتيالهم. ده يوم الجنازه، دي الصور دي يوم ما خد يوم الجنازه كان محمد ابو شقره. الجنازه دي كانت خيرت الشاطر كان محبوس على ذمه قضيه الاستعراض العسكري بتاع الازهر اللي دلوقتي مولع الازهر. عشان الناس تعرف الاستعراضات العسكريه في الازهر ما كانتش كرنفال. فين ده كان تحضير اللي دلوقتي. ده محمد ابو شقره. طب ليه بالوجه يا دكتور سمير؟ يعني المواطن العادي بيسأل السؤال ده. ليه ضابط بأهمية أبو شقرة يعني يبقى بالوجه؟ ما فيش مشكلة، لأنه ده كان مفروض أنه هو واخد دورات عديدة في مكافحة الإرهاب ويستطيع أن يواجه الإرهاب، بس مش الخيانة من الداخل. هو ده دي المشكلة. المشكلة أن كان في خيانة من الداخل. ده ضابط من أبرز الضباط اللي أخذوا دورات في مكافحة الإرهاب وقبل بلاء حسنا، عشان كده كلف باقتياد الشاطر. هو اللي خد الشاطر لما أمه توفت، فسمحت له إدارة السجون بالخروج عشان يعرفوا بس الدولة المصرية إزاي بتتعامل. أيوة، يعزي أمه. فكان معاه محمد أبو شقرة. في المشهد الثاني على طول، الفيديو الثاني، ولو جبتوا مشهد القبض على خيرت الشاطر هيطلع معاه محمد مبروك. هنجيبه. فالشاطر هو المشترك، العامل المشترك، المجرم المشترك بين الاثنين. لو عرفنا ان الشاطر خيرت الشاطر كان هو المكلف بإعادة هيكلة وزارة الداخلية. ده القبض على خيرت الشاطر صحيح؟ دلوقتي هيظهر محمد مبروك. مفروض محمد مبروك فيه معاه. لما تيجي بس صورة واسعة شوية. لا، ده ثابت اصله ان محمد مبروك هو اللي راح جابه. طيب، هنيجي نلاقي بقى انه خيرت الشاطر، عشان الناس بس تفهم ونربط الامور ببعضها. ظهر ادي كان نازل مع ادي طيب، عشان نربط الامور ببعضها، الخطر الحقيقي اللي كان بيواجه جماعه الاخوان هو المكتب او الاداره اللي في وزاره الداخليه اللي بتعني بالنشاط المتطرف.